شو بصير لما تلاقي حالك واقف على حافة جدار صخري بطول أكثر من 50 متر بالسماء؟ ممنوع تعمل خطوة واحدة غلط وما في مجال للرجوع. والله واحد يقعد على هدول الصخور كتير خطر، كتير خطرة. إحنا اليوم واقفين أمام أضخم وأخطر وأغرب ظاهرة طبيعية في قلب صحراء تمناع، أعمدة سليمان. أهلا فيكم بحلقة جديدة بهذه المنطقة. هالقد بدنا نتعرف على أعمدة سليمان. شوفوا ضخامة الأعمدة والجبل. طبعا مثل ما شفنا بالتفاصيل بالحلقة الأولى، طريقنا بلش من القدس ومرقنا عبر طريق 90 المحاذي للبحر الميت لنوصل لعمق صحراء تمناع. بس اليوم كل تركيزنا وعيوننا على هدف واحد بس، العمالقة الصخرية اللي قدامنا واسمها أعمدة سليمان. حيطان عملاقة صغتها الطبيعة والزمان، مكان بيمزج بين خطورة التسلق وأسرار تاريخية عمرها آلاف السنين. بهاي الحلقة الأخيرة والختامية من سلسلة وادي تمناع راح نخوض مغامرة تسلق حقيقية على هاي القمم، نكشف السر المرعب والجمال الخرافي لهالمكان. فاربطوا الأحزمة لأن هالحلقة غير شكل. هلقيت أتى وقت الجد. من تحت المنظر بجنن، بس من فوق المنظر إشي تاني خالص. رح نبلش نصعد على القمة. المسار هون مش سهل بالمرة، الصخور أحيانا بتكون ملساء والممر ضيق والارتفاع بخوف. خطوة واحدة مش محسوبة ممكن تكون خطيرة كتير. اللي بيوصل عند أعمدة سليمان ما بده يتفرج عليها ويصورها بس. في مغامرات، الصخرة نطلع فوق، طبعا في مخاطرة، يعني الطرق بتزحلق، ديروا بالكم. ولما تقرب توقف تحت أعمدة سليمان، الصمت هو الإجابة الوحيدة. تخيلوا حيطان صخرية طبيعية تمتد لعشرات الأمتار بالسماء. هي مش بناء أقيم بالأيادي، هي منحوتات طبيعية صاغتها الرياح والمي عبر ملايين السنين. الوقفة تحتها بتخليك تحس بقديش الإنسان صغير قدام هيبة الطبيعة والتاريخ. وهنا طالعين لفوق، زي ما قلت لكم خطرة كتير بس حلوة. والله إنها حلوة، والله إنها حلوة. تعال شوفوا هون، تعال شوفوا هون. هون بيجي السؤال اللي دايما بيطرح حاله، ليش سميت بأعمدة سليمان؟ وهل فعلا الملك سليمان له علاقة مباشرة بهاي الأعمدة الصخرية؟ القواعد والآثار بتحكي قصة تانية خالص. التسمية هي ما كانت موجودة من آلاف السنين. في الثلاثينيات القرن الماضي، تحديدا عام 1930، زار المنطقة العالم الآثار الأمريكي الشهير نيلسون جلوك. لما وقف نيلسون قدام هاي الضخامة والجمال المهيب، لأنه كان بيعتقد أن المناجم النحاس بالمنطقة تابعة للعصر الملكي سليمان، أطلق عليها اسم أعمدة ملك سليمان. ولكن الأبحاث الحديثة أثبتت لاحقا أن النشاط الأكبر بالمنطقة كان للمصريين القدامى والمدنيين قبل وبعد هداك العصر، إلا أن الاسم ضل ساحر وارتبط بهاي الأعمدة ليصنع هالة من الأسطورة والغموض بترافقها لحد هذا اليوم. والله واحد يقعد على هدول الصخور كتير خطر، كتير خطرة، كتير خطرة. بس واحد بده يتفرج هيك، تشوف بلاده، بلاد فلسطين ما أحلاها. شوفوا الصحاري على فوق أعمدة سليمان.
كيف صارت هيك؟ هالصخرة العملاقة هي عبارة عن صخور رملية حمراء. على مدى ملايين السنين العوامل التعرية والمية في مواسم الماطرة والرياح القوية الصحراوية اشتغلوا مثل زميل الفنان. شقت الصخور العريضة وعملت فيها الشقوق العمودية حتى تحولت لأعمدة ضخمة متراصة تمتد بالسماء. شوف هالارتفاع كيف ببين من هون. الهواء فوق قوي والأرض تحتك بتصير بعيدة بشكل برعب. الخطورة مش بس بالإرهاق، الخطورة في إنه الصخر الرملي ممكن ينزلق تحت رجلك بأي لحظة. لكن بالمقابل شعور الحماس والإثارة وإنت بتتحدى حالك وتصعد هالقمة العالية تجربة خرافية لأبعد حد. طبعا لأصحاب المتسلقين اللي بيحبوا التسلق، هون في تسلقات حدايد. تخيلوا واحد يطلع فوق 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 هيك كده، صخرة واقفة، وقوف كلها تشبت بأدواتهم الخاصة. وصلنا القمة. بصراحة كل تعب الطريق وكل الخوف بتبخر بهالمشهد. من فوق القمة بتشوف وادي تمناع كامل مفتوح قدامك، سلاسل الجبال الوردية والوديان الجافة والتناقض الخرافي بين ألوان الصخور والسماء الصافية. مشهد بياخد عقل وبين سحر الصحراء الحقيقي. شايفين وين حاطط ايدي؟ هون احجار صغار زي الكريستال، هتحس انه كريستال، طبعا سخن بيغلي غلي. ولاحظوا انه زي طبقات، عبارة عن طبقات، الصخرة نفسها عبارة عن طبقات. الاهتمام بالمنطقة مش بوليد اليوم. الاكتشافات الأثرية بلشت بمنتصف القرن الماضي لما قام علماء الآثار بعمليات التنقيب. اكتشفوا عند قاعدة هذه الأعمدة معبد مصري قديم مخصص للآلهة حتحور حامية المناجم. المكان كان محج ونقطة تجمع للعمال والتجار والملوك اللي زاروا تمناع للبحث عن معدن النحاس الثمين في ذلك الزمان. هون احجار، اشكال احجار، هون اسود، هون عبرتين على بني، في حتى هون لقيتهم زي الكريستال، حتى بيبرقوا، بعرفش اذا شايفين قديش بيلمعوا زي البرق، وملس جدا جدا. كيف موجودين بهذه الصخرة بين الصخور، بين أعمدة سليمان. مع مر الزمن تحول هذا الموقع المهجور بقلب صحراء لمحمية ومتنزه وطني عالمي. تم تجهيز الممرات ووضع لوحات إرشادية، والأهم من هيك مشروع الإضاءة الليلية الفني. بالليل بتم إضاءة أعمدة سليمان بإضاءات ملونة موجهة تبرز تفاصيل المنحوتة بالصخر لتتحول الأعمدة في الليل للوحة فنية ساحرة تجذب الزوار من كل مكان. شوفوا هون طبقات صخور، طبقات أحجار، طبقة صخور، طبقة أحجار، صخور، أحجار، كيف كانت تتكون هذول الطبقات. طلعت عند هذه الصخرة، طلع شوفوا مقبرها عشان أشوف أعمدة سليمان، طلع ما شاء الله ما أضخمهم. وشوفوا كيف السيول والمياه كيف جارفة التراب بحيث يطلعوا صخور، يضلوا هدول الصخور. بدي أفرجيكم هون كيف صخرة واقعة، وتفرجوا كيف كان جواتها الأحجار ومجرى المية. طبعا انتوا شايفينهم بشكل مشقلوب، بس هو هذا بسبب سقوطها من على راس الجبل. لما نربط الصورة مع بعض، بالحلقة الأولى شفنا كيف دخلنا أقدم منجم نحاس وشفنا أقواس الجبلية. بالحلقة الثانية شفنا صخرة الفطر وفهمنا كيف كانوا يسيحوا نحاس بهديك التكنولوجيا البدائية. واليوم نختم بأعمدة سليمان اللي كانت شاهد
والأيقونة الأكبر على كل هالتاريخ. تمنع مش مجرد صحراء، تمنع متحف مفتوح بقلب الطبيعة. لكل حد بحب يزور هالمكان وفكر يخوض نفس التجربة: واحد، دايما جيب معك مية كفاية، الصحراء والمشي بياخدوا طاقة كبيرة. 2، انتبه لمنطقة التسلق، إذا حبيت تطلع تأكد من خطواتك وما تغامرش إذا الهواء قوي. 3، تعالوا في الأوقات الصبح البكير أو قبل الغروب لتشوفوا تغيير الألوان الصخور مع الشمس. ومع اختفاء آخر شعاع شمس خلف أعمدة سليمان، نكون وصلنا لنهاية رحلتنا وسلسلتنا الثلاثية بمنتزه تمناع. الأرض هاي مليانة قصص، وكل صخرة فيها وراها ألف حكاية وحكاية تنتظر مين يكتشفها. بتمنى تكون هالحلقة وهالسلسلة من تمناع نالت إعجابكم واستمتعتوا معنا بهالمغامرة والتاريخ. مين منكم عنده الجرأة يتسلق أعمدة سليمان؟ اكتبوا لي بالتعليقات. ما تنسوا تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة وتشاركوا الفيديو مع أصحابكم المغامرين. نلتقي إن شاء الله برحلة جديدة ومكان جديد. سلام.